اللهم صل على محمد وآل محمد. صباح الخير إذا كان صباحا، ومساء الخير إذا كان مساء. بعد انتم حسب توقيتكم، حسب الفيديو اللي تشاهدونه. شلونكم حبايب قلبي؟ حبيت اصور لكم هاي الاجواء الحلوة، وقرب علينا موسم الصيف، الاجواء الربيعية ما شاء الله الجو جميل. صورت لكم هاي السدرة مالت جوارينا، هي بس تصير مقابلنا. وهسه راح نبدي بنسوان رمضان. اشترينا هاي الشغلات اللي محتاجينها الشهر رمضان المبارك. هذا الكاتشب على 1000، والحامض على 1000، والصاص هم على 1000، هاي العفو 500، المايونيز هم على 500. وأخذنا هذا الزيتون الشرائح ب1000، وأخذنا هذا الدبس ب1500، وهذا الراشي هم ب1500. وأخذت هذا المبروش على 1000. طبعا هسه بالفيديو أنا أكثر من فيديو جمعته بيوم واحد، أحسن لكم. هواي أخذت مبروش، أخذت هذا الجريش مالت كبة برغل، أخذت كيلو ب2000، ونص الماش ب1000، وأخذت هاي اللوبيا النص ب2000، وهذا الطحين رحمة اللي دائما أستخدمه ب1000، وهاي الباقلة النص ب1500، وأخذت هاي الطرشانة النص، العفو الربع ب1500، يعني ما أحد ياكل عندنا. أخذت هاي الكبابة تفيد الحشوات وللتشريب ب1000، وأخذنا هاي البابريكا الباردة ب1000، وأخذت هذا الفلفل الأسود المطحون هم على 1000، وهاي البهارات مال المرقة هم على 1000. أغلب الشغلات على 1000. أخذنا هذه البهارات مال التشريب هم على 1000، وأخذنا هذا صدور مال الدجاج هذا ب2.5، وهذا القاصر والزاهي، قاصر على 2000 والزاهي على 1000. وأخذت نومي بصرة الكيلو 5. قلت لكم هذا المبروش رجعت هم أخذت مرة ثانية ب1000، وأخذت هذا الحليب الكيلو ب7، وأخذت كاستر كيلو ب2.5، وأخذت نشا النص ب1000. هذا المبروش قلت لكم أخذته ب1000. وأخذت هذا مال العفو مالت الدجاج ب1000، وأخذت تمر هند 2 ب1000، وأخذت شوربة الخضار هاي يسمونها مونة، هاي ب1000، تصير الكبة برغل وتصير الشوربة. وأخذت نكهة الهيل ب1000، وهم أخذت هيل هم ب1000. أخذت هاي الأكياس مال النفايات تكرمون هم ب1000، وأخذت هذا النايلون الشفاف نغلف بيه مثل معجنات شغلات تفريزات هم على 1000. وأخذنا هاي الأكياس 4 ب1000، وقياس كبير تفيد للتفريزات نفرز بيه. وأخذنا هذا الشاي كيس على 1000، احنا أخذنا 3 بس 2 مفرغينهن بالعلبة مالتهن. وأخذنا هذا النبق الكيلو ب3، أخذنا كيلوين ب6. شنو أنتم المحافظات موجود عندكم النبق؟ نزل عندكم بالسوق لو بعده؟ احنا البصرة أعتقد أول محافظة ينزل بها النبق. وأخذنا هذا الليمون، تعرفون بعد الضغط هاي يفيدنا، لازم موجود دائما بالبيت. وأخذنا هذا المعطر. ب1000 معطر جسم، هذا هم ب1000. وهاي الصابونة هم على 1000. بنات تعرفون منا شهر رمضان وشهر الطاعة والغفران، أخذت هذا الستان للقرآن كلش حلو، أخذته ب3، أحسن ما ألزم القرآن بإيدي. وهاي الجنطة البنت أخوي أخذناها ب2000. وأخذنا هذا الشال بنت أختي موصيتنا عليه، أخذته ب5، بسوار وساعة. وهاي الجنطة هم على 5. وأخذت هاي الشفاطة أو ما أعرف شو يسموها، ومساحة هم نمسح بيها الأرضيات. التغليف أخذتها ب2000. وهذا المعطر ب1000، معطر جو. وأخذت هذا القناع ب1000، العفو هذا ب4 الزين الأصلي. وهذا السكراب ب3. وهذا المغذي ومرطب أخذناه ب2.5. وهذا اللوشن ب1000. وهذا مفتح ومبيض البشرة ب1000، بس نوعيته حلوة مجربينه، هاي أختي أخذته. وهذا كريم أساس الأصلي ب5 هم الأختي. وأنا أخذت حمام زيتي ب2000، وهذا ريحته كلش حلوة، أنا دائما أستخدمه. اشتريت لي هاي الجنطة هم عجبتني، وتصير ويا هواي ملابس يرهم عليه، هاي أخذتها ب4. وأختي أخذت هاي الجنطة هم تفيد، نخلي بيها مكياجاتها وشغلاتها مثل نواعم، هم تصير ب1000. وأخذت هذا الكلينس 2 ب1000. وأخذت هاي الحصالات، وحدة إلي ووحدة لبنت أختي، هم الوحدة على 1000. وأخذنا هاي الحلويات هم التشيز ب1000. وسوقنا الموز والكيوي والخيار، الشغلات المحتاجينها للبيت. والحمد لله والشكر على نعمة رب العالمين. وهنا بعدها بالليل سويت شامية صار بهذا الشكل، وسهمكم مليون عافية، وبعدها حارة وطيبة. وهنا طبعا خليت لها بهارات الجبن وصارت كلش حلوة. وهنا يا حبايب سويت الجبس وصار يجنن ولا أروع. طبعا سويته شرايح، قطعته وبعدين خليته بماي فاير وشوية ملح وشوية خل أبيض، وبعدين شلته من الماي الفاير وخليته بماي مثلج وتركته يجي قليل، وبعدين نشفته بكلينس وقليته وصار هذا الشكل. وأي نكهات تخلونها بعد يعجبكم. نشوفوا ما شاء الله يجننوا، وانتظرونا بفيديو جديد. مع السلامة.